لأجلك يا ربي نسعى. السلام عليكم. وعليكم السلام. أين الغلام؟ يا غلام، يا غلام. نعم يا سيدي. أصقعت العتاريف؟ زقفيلم. وماذا تعني بذقفيلم؟ ما فهمت. وماذا تقصد أنت بأصقعة العتاريف؟ أنا قلت لك أصاحت الديك. أنا أيضا قلت لك لم تصح يا سيدي. والله أنت شرنبرم. ثم تتحدث بكلمات صعبة. والآن ماذا تعني بشرنبرم؟ لا أريد أن أعمل عندك مزيدا يا سيدي. أنت شرنبرم معناه أنت شر خالص، وأصله شر مبرم. أستغفر الله أستغفر الله، تخاطبني بشر خالص وأنا أخدمك. لا أريد العمل معك مزيدا. توقف يا رجل، توقف. ماذا جرى بينكما؟ ولماذا تتشاجران؟ هذا يخاطبني بكلمات صعبة لا أفهم معناه، يشتمني ويسبني، فلا أبقى معه مزيدا. اصبر يا رجل، اصبر، أنا أتحكم بينكما. وهل تعرف الفصحى لتتحدث معه؟ نعم، أستطيع التحدث بالفصحى، ودرست النحو من أوله إلى آخره، ولم أفهم منها إلا حروف الجر. عندك مشكلة في النحو أيضا، وتخاطبه بكلمات الصعبة. أما سمعت قول علي رضي الله تعالى عنه كان يقول: كلم الناس على قدر عقولهم. وهل سمعت كلامه غير هذا؟ كان يقول لغلامه: ألصق روانفك بالجبوب، وخذ المزبرة بشاترك، واجعل حنظرتيك إلى قيهلي، حتى لا أنغي نغية إلا واستودعتها في لماطة جلجلانك. وجمجمتي وشاميتي. فيما تتشاورون؟ افرنقعوا عني.